السلام عليكم ورحمة الله. أمطار شديدة وسيول اليوم إن شاء الله. أمطار شديدة والله كويس. أمطار شديدة والله. أمطار شديدة. فتحوا الأبواب للناس تدخل جوا الحرم. فتحوا الأبواب للناس جوا الحرم. أمطار شديدة. اللهم حوالينا ولا علينا، اللهم صيبا نافعا، اللهم حوالينا ولا علينا. وقت صلاة المغرب، وقت الإفطار. أمطار شديدة. اللهم حوالينا ولا علينا، اللهم حوالينا ولا علينا. اللهم تقبل، اللهم ارزقنا يا رب في هذه الليلة دعوة مستجابة لنا ولأهالينا يا رب صيبا نافعا. اللهم صل اللهم حوالينا لا حوالينا لا. الله أكبر، الله أكبر يا رب. وقت إقامة صلاة المغرب فتحوا الأبواب ودخلوا الناس. جمع الماء بالآلة. لا إله إلا الله. لا إله إلا الله.